كان هناك طفل صغير يدعى سامي، وكان دوما شريفا ومحبوبا بين أصدقائه. لكن في يوم من الأيام جلس سامي في الفصل وكان يشعر بجوع شديد. نظر إلى الساعة وتمنى أن يحين وقت الفسحة سريعا، حيث بقي من الوقت 10 دقائق. وبينما كان جالسا نظر سامي إلى حقيبته بنظرة مملوءة بالحنكة، فقد كان يعرف أن هناك سندويتش جبنة لذيذ يحتفظ به. قرر أن يخرجه ليلقي عليه نظرة دون أن يأكله، فقط ليشمه. ما إن أخرج السندويتش حتى زلاق السندويتش من يده وطار في الهواء. صاح سامي لا إخفاء بأعلى صوت، محاولا الإمساك به قبل أن يحدث شيء غير متوقع. ومن سوء الحظ طار السندويتش ليسقط على طاولة المدرسة. نظرت إليه المدرسة بابتسامة وقالت ممازحة: سامي، هذا أول مرة أرى فيها سندويتش يشارك في الحصة؟ ضحك سامي بخجل وقال: يبدو أنه كان أكثر جوعا مني. وفي النهاية تعلم سامي درسا عن الأهمية التي يجبد أن يوليها للتركيز، حتى لا يأتي الجوع فيؤثر على أدائه. كل زملائه في الصف ضحكوا معه، وكانت تلك اللحظة تعبر عن السعادة والمرح في المدرسة. في نهاية المشهد قال سامي وهو يضحك: اتعلمت إن الجوع ما يخليش الواحد يركز.